Azul fellawen حبيباتي، يا مساء الخير، يا مساء النور، يا مساء الورد والياسمين. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح بصحة جيدة يا رب. Voilà انتي la vidéo تاجدت، ان شاء الله كنت عجبت سيدي ديال الخاطر نكمل اتسفيدي متتسيس يا لو كان شوية. اليوم جبت لكم واحد الوصفة تاع البوراك تجي تهبل يا البنات، تقعدوا معايا حتى الاخر وما تروحوش بعيد. بسم الله، نبداو على بركة الله. شدوا مقلة تاعنا، نديروا حبه بصل هكايا كرفجه صغير، نزيدو سنينات تاع الثوم، ندير لهم شوية زيت، نخليها تتقلى هذيك البصله. كي تتقلى لي bien نضيفو شوية dinde hachée ولا poulet haché ولا viande hachée، كل وحده دير واش عندها. توابل، درت شوية قزبر، درت شوية فلفل الكحل، درت شوية ملح، درت شوية سكنجبير، ودرت الزيتون هكا قطعته صغير. نتوما اذا حبيتو تضيفوا معدنوس ضيفوا معدنوس، يولي لكم الاختيار حبيباتي. كي طاب لي كلشي bien ضفت حبيبه تاع فرماج هكايا. ما تكتروش الملح، كما تعرفوا viande hachée ما يحبش بزاف الملح، والزيتون فيه الملح وهذاك الفرماج فيه الملح. كي يطيب لي كلش نضيفو شوية هكايا la crème fraîche، حوالي 3 مغارف هكذاك. ما ديروش بزاف حبيباتي، تجرى لكم هذيك الحشوه. واللي ما عندهاش la crème fraîche تضرب زوج حبيبات تاع بيض ترميهم الداخل. ونشد الديول تاعي هاد ال carrés هايلين يا البنات، وندير شوية حشو هكايا الداخل نرليوهم هكايا. اللي وصلت حتى لهنايا تشوف la vidéo دير لي هذاك ال j'aime فضلا وليس امرا. حبيت نشكركم كاع عيتك على هذوك les commentaires الشابين كيما نتوما. نقول لكم كاع ربي يعطي لكم ويمنيكم حتى يرضيكم ان شاء الله في هاد العواشر. نتمناو حاجة مليحة يا البنات، ربي يعطينا حاجة مليحة ان شاء الله. ربي ان شاء الله ربي يعطينا رمضان خفيف وظريف نعقبوه بالصحة والستر ولهنا ان شاء الله، وربي يوصلكم كاع واش راكم متمنيين ان شاء الله. شوفوا حبيباتي نعطيكم، شوفوا même بناتي صغار كي يروحوا يديروه دير لهم هذيك الورقة من تحت هكذاك يقدروا يسكموها كيما يحبوا، ما يخافوهاش باك. ان شاء الله بناتي صغار يدخلوا في الكوزينة يتعلموا شوية هكايا، parce que في les vacances هدايا يجي في النص تاع رمضان ان شاء الله يكونوا كملوا الاختبارات ان شاء الله، ربي ينجحهم كامل، ينجح وليداتي وليداتكم كامل يا ربي، ونشوفهم في اعلى المراتب. شوفوا حبيباتي دوك انا نكملهم كامل هكايا، وندير شوية زيت تحمى ونديرهم يتقلاو. شوفوا الزيت حبيباتي شحال ديروا، ما ديروش بزاف بزاف حتى تعمروا هذيك المقله، ما ديروش شوية كامل، لازم كمية تاع زيت تكون معتبره وتكون سخونة باش يجيكم كاع مقرمشين. الله الله. شوفوا دوك حبيباتي كي نقليوهم، ما تنسونيش بهذاك ال j'aime. شوفوا حبيباتي كيفاش طابوا، الله الله صفوره، الله الله. انا الله غالب الكوزينة تاعي حبيباتي مخصوصة الضو، على بها شغل حاجة كي نصور ما تعطي لكمش هذيك التصويره الحقيقية. شوفوا كيفاش جاو معلكين داخل، الله الله، جاو بنان، جاو خفاف. كي تنحوهم ديروهم تم تم فوق ال papier. شوفوا حبيباتي كيفاش يجوا ما شاء الله. même بناتي صغار يقدروا يديروهم تمتم. شوفوا حبيباتي، قولوا لي نتوما اذا وجدتوا، اذا مازال ما وجدتوش. انا والله ما وجدت والو حبيباتي، درت شوية قارص، درت شوية la sauce tomate تاع البيتزا، ولا غير نكول النهار وبركته. ان شاء الله برك نعقبو بالصحة والستر ان شاء الله. والعبادة كاين العام complet، والماكله كاين في العام complet. ان شاء الله برك نصفي القلوب تاعنا، هذا هو الصح. القلب كي يكون صافي ويكون ابيض هذاك هو الصح. طليت عليكم فيديو هذا خفيف ظريف، ان شاء الله يعجبكم. ما بقى عليا غير نقول لكم bye bye، مع السلامة. نحبكم اطاس اطاس في وصفه جديدة. سلام.